تسمى نتوما اللي راكم تخربوا فيا واللي راكم تحوسوا عليا. راني عليكم كاع اللي ديتوا لي حقي واللي ديتوا لي عرقي. ما نزيدش نخدم عند الناس، صاي سمعتوني؟ وغادي نطبقها. ها كي يقول لكم باللي ما نزيدش نخدم عند الناس، وكي يقول لكم باللي نطبقها نطبقها. ها ولا قش على الخدمه، ها ولا قش على الخدمه، راكم تشوفوا فيها. ها ولا سروال، ها ولا فيستا، وها ولا تريكو. ما نزيدش نخدم عند الناس، صاي. خاص انتوما عرب تدوا حق الناس وتدوا حق الناس. حسبي الله ونعم الوكيل. كي انا مضيع المغرب تاعي ومضيع العيشه تاعي وخدمت معاك، ومن بعد كي كمل الخدمه تاعي قلت لي غدوه ان شاء الله نخلصك. هذه ما كاش منها، هذه كافر وما يديرها لكش، كفار وما يديروها لكش. هذه تخدم عند كفار يعطوك حقك، بصح انا في هذه الجزائر تخدم مع مسلمين ما يعطوكش حقك ويدي لك عرقك في وجهك. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. رخاصة طحاحنا اللي ما تحاسبوش على رواحكم. ما نزيدش تخدم عند الناس. انا دروك انا نقول لكم باللي ما نزيدش تخدم عند الناس. بتهبلوني ولا شوالا دروك؟ انا تخربوا فيا انا، ما تخربوش فيا انا، سمعتوني؟ ما تخربوش فيا انا. ما نزيدش نخدم عند الناس. انا نهضر معاكم، انا دروك انا غادي نهضر معاكم. ما نزيدش نخدم عند الناس خاطر نتوما هبلتوني. صاي انا صاي هبلت، لا طق طق، صاي هبلتوني، طقطقتوني. صاي انا في هذه الجزائر غادي نهبل. انا كل ما نروح اوروبا في هذه الجزائر غادي نهبل، خاطر نتوما ما تحاسبوش على رواحكم. انا نقول لكم باللي ما نزيدش نخدم، ما نزيدش نخدم عند الناس، سمعتوني؟ ما نزيدش نخدم عند الناس انا كاع، خاص نتوما تدوا حق الناس وما تخافوش ربي. نتوما ما تخافوش ربي وانتوما تحوسوا غير على الدراهم، ما تحوسوش على العباد. تقطع لي ظهري، تعطيني 2 دورو وتزيد تقول لي غدوه ان شاء الله نخلصك. هذه ما كاش منها هذه كاع، سمعتوني؟ هذه ما كاش منها كاع. راني عليكم كاع، كاع اللي خدمت عندكم، كاع التجار راني عليكم كاع، كاع اللي خدمت عندكم وكاع اللي ديتوا لي حقي، سمعتوني؟ راني عليكم كاع. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كاع. يا ربي ان شاء الله يعطينا هجره نتهنى منكم كاع، نعيش مع المسيح ونعيش مع الكفار وما نعيش معاكم انتوما. صاي سمعتوني؟ ما نعيش معاكم انتوما، ما نعيش معاكم انتوما، نعيش مع الحشيش، نعيش مع الكلاب وما نعيش معاكم انتوما. حسبي الله ونعم الوكيل.